بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا ومرحبا بكم أعزائي طلاب وطالبات الصف الثاني الإعدادي، الفصل الدراسي الأول في مادة الكمبيوتر وتكنولوجيا المعلومات والاتصالات. معكم أستاذ محي الدين عبد الرحمن، مدرس للحاسب الآلي. النهاردة إن شاء الله هناخد حاجة جديدة وهي برنامج أوديو سيتي. النهاردة هنعرف إزاي ننزل البرنامج عندي على الجهاز وإزاي ببدأ أسطبه. اول حاجة لازم يكون عندي متصفح انترنت اخش من عليه عشان احمل البرنامج، وبالطبع لازم يكون عندي انترنت. ببدأ اروح المتصفح عندي، سواء جوجل كروم او اوبرا او انترنت اكسبلورر. اي متصفح موجود عندي بيفي بالغرض. انا عندي جوجل كروم، ابدأ اثبت على المتصفح، دبل كليك يفتح معايا الصفحة الرئيسية عندي، وهي اللي موجودة عندي صفحة جوجل. بعد كده ببدأ اكتب البرنامج اللي انا عايز انزله. اكتب اودوسيتي، بيبدأ يفتح لي مجموعة من المواقع اللي متاح عليها البرنامج نقدر ننزله، ودوت شكل الايقونة بتاعت البرنامج. عندي كذا موقع، انا اختار الموقع اللي هو مكتوب عليه source4g.net. ببدأ اضغط على الموقع يفتح لي معايا، بيقول لي هل تريد ترجمة هذه الصفحة؟ اقول له لا. بعد كده فتح لي الموقع وبيقول لي اودوسيتي فري مالتي تريك اوديو اديتور اند ريكوردر، ان هو البرنامج ده خاص بتعديل وتسجيل الصوت. ابدا اروح على داونلود اللي هي تحميل، اللي هو انزل يعني البرنامج. ادوس داونلود، هيبدا يفتح لي صفحه جديده مكتوب بالاخضر يور داونلود ويل ستارت شورتلي، يعني تحميلك هيبدا ينزل قريب. زي ما انتم شايفين بدا في الشريط تحت، شريط التحميلات. اجيبه من قائمه التنزيلات عشان اشوف البرنامج عندي هياخد وقت قد ايه. هو بيقول لي هنا ان البرنامج هينزل بعد 4 دقايق. ابدا اسيب البرنامج يحمل براحته خالص لغاية ما ينزل. بعد كده ابدا اشوف عندي هيتحمل بعد كده منين. دلوقتي هو خلاص ناقص ان شاء الله اقل من دقيقة ويبدأ البرنامج يكون موجود عندي على الجهاز. وخلاص بيقول لي تم تحميل 18 ميجا من 23 ميجا. وهنا الكيلو بايت دي السرعة اللي بينزل بيها التحميل عندي. بيقول لي متبقي 40 ثانية فقط. هننتظر مع بعض لغاية ما البرنامج يخلص. هو خلاص قدام نص دقيقة، عشان نعرف ازاي بقى الخطوة اللي بعد كده، وهي خطوة ان احنا نبدأ نسطب البرنامج ويكون موجود عندي على الجهاز. وزي ما قلت برنامج اودوسيتي برنامج خاص بالصوت، نبدأ نسجل من خلاله أصوات أو نعمل مؤثرات صوتية. كل ده هنعرفه في الدروس الجاية إن شاء الله. النهاردة بس هنكتفي إن احنا ننزل البرنامج ونشغله عندنا. خلاص ناقص ثانية. خلاص البرنامج يقول إن هو كده خلاص نزل كده البرنامج. بيقول لي العرض في المجلد، هنقول له العرض في المجلد لو عايزين نشوفه هو نزل فين. لو مش عايزين ممكن ادوس دبل كليك على طول على البرنامج. وبعد كده بيقول لي اهوت ابدا افتح البرنامج، اقول له بيقول لي الحماية بتقول ان البرنامج دوت عايز تخليه يشتغل، دوس رن ولا كنسل، ان هو المصدر بتاعه مش معروف. هنقول له رن. ده يبدأ يحمل معايا البرنامج ظاهر عندي تحت. هيقول لي بعد كده اللغة اللي انت حابب البرنامج يشتغل بيها. هنقول له اللغة الإنجليزية. دوس اوكي. بعد كده بيبدأ يفتح لي نافذة تانية. هيقول لي ان البرنامج this will install Audacity
2.10 on your computer. 2.10 ده اصدار البرنامج، اللي هو يعني الفيرجن بتاع البرنامج. بعد كده ادوس نيكست، وده المكان اللي هيبقى موجود فيه البرنامج عندي على الكمبيوتر يتسطب فيه. كده ادوس نيكست. بيقول لي كريت كريت ديسكتوب ايكون، يعني عايز يكون في ايقونه للبرنامج على سطح المكتب. بقول له نيكست، بعد كده انستول عشان يبدا ينصب البرنامج. طبعا تنصيب سهل جدا، ما فيهوش اي مشكله خالص. بيبدا ينصب البرنامج عندي ويسطبه لغايه ما يخلصه. هو دلوقتي خلصه خلاص. بيقول لي انت جاهز عشان شغل البرنامج. اقول له نيكست. بيقول لي البرنامج خلاص completing the audio city سيت اب ويزارد. بيقول لي خلاص البرنامج تم تسطيبه بنجاح على الجهاز. وزي ما قلت لكم دوت شكل الايقونه بتاع البرنامج اللي هنشوفها ان شاء الله دلوقتي على سطح المكتب. بعد كده ندوس فينيش. هيبدأ يشغل البرنامج لأول مرة. تمام. هو هنا بيقول لي لو انت عايز مساعدة ازاي، اي مساعدة انت عايزها ممكن نساعدك بيها. نقول اوكي، مفيش مشكلة. دي الشاشة بتاعت البرنامج عندي اللي تظهر بعد ما اول ما البرنامج يتسطب. ودلوقتي برضه هوريكم الايقونة بتاعت البرنامج عندي اهيت، مكتوب اوديو سيتي. دي الايقونة بتاعت البرنامج اللي ممكن نشغل فيها. يعني احنا دلوقتي قفلنا البرنامج وجينا شغلنا البرنامج من هنا، هيشتغل معانا على طول. وكده نكون ان احنا عرفنا ازاي نبدأ ننزل البرنامج. طريقة تنزيله احنا قلنا من خلال المتصفح وتسطيبه بشكل سهل جدا. اي حد عنده بس اي استفسارات او اي تعليقات يسيبها اسفل الفيديو، وانا ان شاء الله هرد عليكم. وكده نكون انتهينا من درس النهاردة، وهنستكمل ان شاء الله المرة الجاية الدرس القادم. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.